راكو تراطيو اذا مازال ما درتو المخلع الصحراوي ولا خبز بالشحمه، وكل واحد كيفاش يقول له. اليوم درته لكم على طريقه الناس بشار اللي يديروه بالفرينه ويختلف من ولاية لولاية. السلام عليكم. المخلع الصحراوي اللي يجوزوه بلاتاي، وصفه بزاف بنينه، سهل ماهل وبنتو كي العادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، حكمت ثلاثة حبات تاع بصل كنت نقيتهم وقطعتهم بهالطريقة، نرحيهم في l'hachoir. وفي جهة واحدة اخرى récipient ندير فيه هكذا طرشونه تكون مقيه، ونحط في وسطها هذاك البصل اللي كنت رحيته، وعصروا مليح هذاك البصل من هذاك الماء، عصروه مليح مليح من هذاك الماء. après تشوفوا علاش عصر. نحطو في récipient ونحطو بجيه ما بين نروح نخدموا la pâte. هنايا في جفنه درت واحد الكيلو تاع الفارينه مع paquet تاع خميره الحلوة كيما راكم تشوفوا، رشه تاع خميره الخبز ماشي بزاف، مغرف كبيرة تاع السكر وزوج مغارف صغار تاع الملح، ونطم بالماء ماشي ما دافي ما عادي بدرجة حرارة الغرفة حتى نحصل على هذا القوام تاع العجينة، ما يكون يابس ما يكون متلوق. شوفوا القوام تاعها يجي حاكم روحه شوية وتكون طرية. نغلفها ونخليها تريح حتى لساعة. هنا نروح نحكم هذاك البصل، نزيد عليه كمية تاع الشحمه اللي كانت مكونجليه ورحيتها، لازم تكون كمية شحمه قل من البصل، ونزيد عليهم كمية تاع ال viande hachée اللي كنت طيبتها شوية برك، معناتها نص طياب، ونجي ندير عليهم مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا كي العادة من عند عمور اللي ما تخطينيش دائما. شوفوا la couleur تاعها والقوام. درت عليها كمية تاع توابل مكتوبين تحت la vidéo مع رشه تاع القزبر واللي هو الحشيش اللي كنت قطعته في الرقيق، ونجي نعجن كلش مليح بهالطريقة. تقدروا même ديروا الحار، اللي يحب يدير الحار يدير. شوفوا العجينة بعد ما خليتها تريح مليح بلا ما عجنتها بلا والو، شوفوا القوام تاعها شحال هايل. جيت قرصتها بهالطريقة على اربعة خبزات. انا نحب نفتحهم في هذه المدوره باش تجيني سهلة كي نجي نرفدهم. درت لها شوية فرينه وجدتها وحطيتها بجهة. نروح نجيب la pâte تاعي نفتحها بهذه الطريقة بشوية تاع الفرينة، دائما نعاون روحي. ندير لها كمية تاع la farce مليح بهذه الطريقة، وريت لكم حبيبه هنايا، ونطلعها ونغلقها مليح في les côtés كما راكم تشوفون. نطلعهم ونزير مليح من الفوق. وجدوا كامل الحبات فارسيوهم باش après تجو تفتحوهم. نفتحهم فوق هذه اللي كنت رشيتها بشوية تاع الفرينة، نسيو نفتحوهم غير بالعقل بهذه الطريقة. après تقلبوهم على الجهة الثانية وتزيدوا تقعدوا تفتحوا تقلبوا تفتحوا حتى وين تفتح معاكم وتولي رقيقه كامل بهذه الطريقة. نطيبهم على طاوه تكون سخونة من قبل، غير نحطهم في الطاوه نزيد نسي نفتحهم هكذاك بيدي ونقعد نقلب فيهم مرة على مرة حتى وين يحمروا مليح. انا درتهم خبيزات بزاف كبار، تقدموهم مع لاتاي وبصحتكم.